ربي يستر. بالنسبة لسليماني عاودتو؟ سليماني c'est normal، c'est sa place، واحد ما يديها له. كي جا c'est normal، imaginez تلعب l'avant-centre، mais ثاني دوك un autre problème، imaginez سليماني يعيا يا سيدي، نقولوا يعيا ويخرج، شكون يدخل في بلاصة avant-centre؟ je parle d'avant-centre type. هني، هني. شكون؟ بونجاح ولا هني؟ إيه voilà. هني. إيه، ان شاء الله. ممكن، ولو انه انا الحاجة اللي ما فهمتهاش يعني هو استدعاء لاعبين كيما بنزيه اللي ماهوش يلعب مع نادي ليل، في حين انه لما كان ماشي مليح قلنا ماهوش مليح، لما راهو مليح لعب بالفضيل مع فريقه راه يسجل في كل اسبوع، لاعب سعدي لاعب اللي يلعب في البطولة البلجيكيه راهو هداف البطولة البلجيكيه. رضوان، احنا قلنا بلي كاين في هذا الفريق نقطة استفهام. نقطة استفهام تاع بعض اللاعبين، صح صح. Non, là, c'est vrai qu'un joueur qui ne joue pas ne doit pas être convoqué. بنزيه joue pas. Oui, mais est-ce qu'on l'a ramené pour le faire participer ولا باش نعمروا به la liste؟ ممكن عمر la liste، نعمر بواحد. mais apparemment عندنا عقلية تاع عمر la liste. كي même un joueur جابوه باش يلعب une opposition ردوه للدار. بن دبكه عاد راح يلعب مع فريق نصر حسين داي. علي بن شيخ، انت تكلمت في الكثير من المرات وقلت انا الغيابات هذو ما يقلقونيش يعني. Au moins هو il a l'expérience italienne هذيك، il est stable، il est très bon offensivement sur les centres. هذه ça peut aider énormément سليماني، لان منا كاين محرز ومنا كاين غلام. غلام. فهمني، c'est pour cette raison que انا les remplaçants ما يقلقونيش بزاف، parce que باينة l'équipe: محرز، سليماني، ابراهيمي، والاخرين trois milieux terrain، va jouer un bloc défensif. Défensif bas. هذا شيء واضح، un bloc bas. راح نقول التشكيلة من بعد. Temps en temps غلام يطلع، c'est tout à fait normal، ولهذا ما يقلقونيش بزاف هادو les trois، à part سوداني قلت لك il faut un bon remplaçant، puisque ما كانش يا بونجاح يا autre، mais وبالنسبة لسليماني، العودة تاعو اللي ما شاركش في بداية Non، سليماني، si سليماني ما يكونش، ça veut dire ما يكون سليماني وسوداني، يقعد toujours عندك un problème، alors qu'on a besoin d'un سليماني، surtout في les balles les centres تاع les deux joueurs cités اللي هو محرز و Une pointe. والاخر لازم un joueur اللي remet de la tête ولا يمارك des buts de la tête، parce que il y a Mahrez qui peut pénétrer، mais je suis sûr qu'il va recevoir beaucoup de coups. عندك براهيمي اللي peut faire aussi ce genre de choses، mais les milieux ما عندكش اللي يديروا هاد les pénétrations، t'as pas joueurs اللي يديروا هاد الشيء à part. Donc le jeu باين، محرز يروح يطرق essaye يفرق ولا يرمي يخرج. صح علي، ماكش متخوف انت من انه غلام ما يكونش 100%؟ كما ما تدربش، التربص بدا يوم الاحد بعد عودته مع المنتخب، ما تدربش الاحد، ما تدربش الاثنين، ما تدربش الثلاثاء، درب البارح فقط الاربعاء، اليوم c'est le voyage، demain. درب الصباح. درب اليوم الصباح، داروا تدريبات قبل ما يقلعوا. داروا séance. اليوم c'est une séance de décrassage فقط، غدا يونطرينيو في ال stade principal وين تلعب المباراة يوم السبت. C'est pas بالك suffisant ليه comme charge؟ بالك insuffisant. Non، هو درب العام اللي فات هاد la saison، هذا sérieux. فوزي غلام راح يلعب بكامل امكانياته في نيجيريا، vu les conditions اللي كاينين في نيجيريا، c'est pas نابولي. وفيه حديث على انه اللاعب هذا ممكن راح يلعب بتشكك، راح يلعب بالابر، لانه عنده un problème d'adducteurs، ممكن يديروا له حقن باش يقدر يؤدي مباراة في القمه. من جهة ثانية، مدرب تاع نادي نابولي راهو مستاء نوعا ما من اشراك غلام في اللقاء هذا، قال لك لانه مصاب ما لازمش يغامروا به. هل راح نشوفوا غلام بكامل امكانياته امام نيجيريا ام راح نشوفوه amoindri، خاصة انه اللاعب الوحيد في الدفاع اللي يقنع حاليا؟ وبالنسبة لسليماني العائد ايضا من كان عنده صداع وما قدرش يشارك في الحصص التدريبيه، هل تعتقدوا بانه ربما قد تكون هذه هي المباراة تاع سليماني؟ شوف، la très bonne nouvelle تاع البارح c'était كي سمعنا باللي غلام يلعب، parce que انا pour moi c'est un défenseur de métier، il a un apport défensif et offensif، donc c'est une très bonne nouvelle. La chose la plus importante، c'est que غلام هو اللي حث على les soins، il a été très sérieux في les soins تاعو، il voulait jouer، contrairement à ce que certains ont colporté. غلام veut absolument jouer ce match. على كاين اللي قالوا باللي كاين يقول باللي حب يتريشي، حب ما حبش يلعب المباراة. ما حبش المباراة. هذه انا c'est faux. غلام veut absolument، هذه c'est très important، ساعدته même في الشفاء تاعو. Maintenant وبالك c'est important pour le groupe كي يشوفوا un joueur cadre حاب يلعب المباراة هذه من الناحية المعنويه. البارح في l'entraînement، il s'est entraîné normalement، il a été au bout de l'entraînement، c'est-à-dire que le joueur est prêt. ولا ما ولاوش les douleurs تاع les adducteurs، يلعب titulaire vu le volume de jeu اللي عنده غلام، يلعب normal. ما راحش تكون مغامرة به، مخاطره به، non؟ Je pense pas qu'au niveau de la responsabilité de l'équipe nationale et de la fédération, je ne pense pas. مازال بهذه العقلية نغامروه اذا لانه قردينا. تعرف سامي، انت كنت معنا في انغولا في وقت المدرب سعدان، غامرنا بمراد مغني ونعرفوا la suite، qu'est-ce qui s'est passé. مراد مغني في la Coupe d'Afrique تاع 2010 لعب بتشكك وبقاو يديروا له. هذه اشياء Il a raté une Coupe du Monde. هذه اشياء تحدث même في اوروبا، نغامروا ب joueur ويتبليسي. هذه mais غولام est un joueur، est un pilier de l'équipe nationale. Dans un match important كيما هذا لازم يلعب. لازم يلعب. Et l'autre bonne nouvelle، c'est سليماني، parce que سليماني، une attaque بسليماني وبلا سليماني، c'est deux choses différentes. différentes، واضح. عرفت مزور، انت دائما نتكلموا عليك كلاعب دولي سابق، لاعب مثل فوزي غلام حتى للمجموعه، je pense كي يلعب فوزي غلام ولا ما يلعبش ماشي كيف كيف. Les joueurs كي يشوفوا un cadre كيما هذا، un pilier يلعب، sur le plan يعني من الناحية النفسية اللاعبين يرتاحوا، بصح كي تشوف انت اللور ما كانش كامل تولي تحكم كرشي. عند غلام عندنا ال tempérament تاعه offensif، نسحقوه في les centres parce que عندنا en pointe سليماني. سليماني. وحاجه تفرح، كما قال خويا، هو بغى يدير l'effort باش يلعب. باش يلعب. تسمى حاب يلعب. tout fait باش يلعب. باغي يلعب. وكيما غلام ما عندناش doublure، ما كانش. même عندك doublure ما تقدرش تغامر. تقدرش تغامر. ما تقدرش تغامر. C'est le haut niveau. niveau عالي وراه compétitif، نحتاجوه تاع لازم هي ال blessure، إيه هو اللي يقدر يعرف لا يلعب ولا ما يلعبش. لا. بعاد وبالنسبة نتمناو يلعب. سليماني عاود تاعو. إيه، parce que ما عندناش attaquant pointe، ما عندناش. سليماني على بالك احنا سليماني ما كاش doublure. هضرنا على سوداني blessé، سليماني كيما قلت لي كان مريض، الحمد لله ما كانش مريض، غير شوية في من ناحيه. احنا نطلبوا ان شاء الله يكون. ان شاء الله يكون جاهز وتقدر تكون المباراة تاعو هذه سجلنا هدف ربما اللي غادي تكون بالك المفاجاة ان شاء الله. ان شاء الله تكون من عنده المفاجاه. مقرح احد، غياب غلام كان راح ياثر كثير على المجموعه. اول امس لما ما شاركش في الحصة التدريبية كان ال moral ماشي غير تاعنا بك طايح، même تاع les joueurs، تاع ال groupe، تاع l'entourage تاع l'équipe nationale، الجميع كان يقول لك qu'est-ce qui se passe، هاي la poisse تبع فينا joueur مور joueur ويتبليس. C'est normal parce que غلام quand même il compte dans l'échiquier تاع الفريق الوطني. انا ليا في les 4 5 derniers matchs الاخرين هادو، je pense que c'est le meilleur Algérien sur le terrain. انا je pourrais schématiser، تعرف غلام كاين une grande force في l'équipe nationale، c'est la diagonale محرز غلام، c'est la diagonale، هم les deux piliers. سمعت قبيلة سامر يقول لك باللي ما كانش في le plan de jeu سوداني. انا مانيش les 15، je suis pas entraîneur، mais انا ليا contre نيجيريا joueur aussi costaud que سليماني. سوداني، سوداني. Que سوداني شاد روحو في القاعه، c'est un vrai terrien، شغل judoka. سليماني، سوداني c'est un terrien تاع الشتاء ولا في ال gazon يشد روحو ب la force physique تاعو والحيله ديالو. Je pense لا كاين un plan على التشكيلة الاساسيه. هذا انا pour moi c'est une erreur. Maintenant pour غلام je vais ajouter autre chose. Donc في l'entraînement البارح، c'est une bonne nouvelle. Il termine son entraînement, il va au bout du travail, c'est bien. Mais le match, c'est différent. Des joueurs de très haut niveau, يقولوا لك ما تكونترولش روحك في الاخر، يجيو des balles aériennes، يجيو des tacles، يجيو هادو، و quand tu sollicites les adducteurs dans les tacles هذوك، les écarts وكاع، ça ربي يستر. ربي يستر. بالنسبة لسليماني؟ عاودتو سليماني c'est normal، c'est sa place، واحد ما يديها له. كي جا c'est normal. Imaginez تلعب l'avant-centre، mais ثاني دوك un autre problème، imaginez سليماني يعيا، سيدي نقولوا يعيا ويخرج، شكون يدخل في بلاصة avant-centre؟ Je parle d'avant-centre type. هني، هني. شكون؟ كان. بونجاح ولا هني؟ ايه voilà. هني. إيه ان شاء الله. ممكن، ولو انه انا الحاجة اللي ما فهمتهاش يعني هو استدعاء لاعبين كيما بنزيه اللي ماهوش يلعب مع نادي ليل، في حين انه لما كان ماشي مليح قلنا ماهوش مليح، لما راهو مليح لعب بالفضيل مع فريقه راه يسجل في كل اسبوع، لاعب سعدي لاعب اللي يلعب في البطولة البلجيكيه راهو هداف البطولة البلجيكيه. رضوان، احنا قلنا بلي كاين في هذا الفريق نقطة استفهام. نقطة استفهام تاع بعض اللاعبين، صح. C'est vrai qu'un joueur qui ne joue pas ne doit pas être convoqué. بنزيه il joue pas. Oui, mais est-ce qu'on l'a ramené pour le faire participer ولا باش نعمروا به la liste؟ ممكن عمر la liste، نعمر بواحد. Mais apparemment عندنا عقلية تاع عمر la liste. كاين même joueur جابوه باش يلعب une opposition ردوه للدار. بن دبكه عاد راح يلعب مع فريق نصر حسين داي. علي بن شيخ، انت تكلمت في الكثير من المرات وقلت. انا الغيابات هذو ما يقلقونيش يعني.